يورين ولا مزيان لا صابر ما هو يجي قدام وين الناظرين هات الصور هاي ليش خلينا نصور لا نصور احنا مو حتى كثير مو اللي خوش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجمهور زايد اشرفي اهلا وسهلا
محمد؟ هطلع في ضابط الجنة؟ ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم. هلا بيك هلا بعد روحي. اشرب طبيعي الآية اشرب طبيعي الآية. كلها زين كلها زين. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زين. وين ابو الطبيعي؟ هلا بيهم هلا بيهم. اشرب طبيعي زاير شبيب. يلا اخوي شلون تحية؟ ما ثاني كنا شبيب. بالنسبة للبقرة وين احنا؟
دير بالك وكان عندي بظل